السلام عليكم. دونك في هاد لا فيديو هذا غادي نديرو لا كوريكسيون تاع واحد ليكزرسيس ديال كونترول دو جيستيون. دونك لانونسي تاع ليكزرسيس عندنا واحد لا سوسيتي بيتا كي utilise une matière M, une matière première M. لا كونسوماسيون ديال هاد لا سوسيتي هادي لا كونسوماسيون انيوال هو 3000 طن، يعني شاك اني لا كونسوماسيون ديال هاد لا سوسيتي من هاد لا ماتيير بروميير هي تستعمل 3000 تتكونسومي 3000 طن دون مانيير ولا دون فاسون ريغوليير. عندنا البري تاع شاك طن، كل طن البري ديالو هو 500 درهم، وعندنا كوم دوني عندنا لو كو دو بوسيسيون تاع ستوك او ديتونسيون تاع ستوك هو درهم في بالنسبه لكل طن في سيمانه واحده، يعني كل سيمانه لو كو ديال ديتونسيون ديال طن واحد هو درهم. وعندنا الكو تاع لونسمون تاع دابا لونسينا واحد الكوموند، لو كو ديالها كوموند وحده هو 2083.33. دونك لوبجيكتيف ديال ليكزرسيس هو ليميتي لي فري دو ستوكاج. كوم دوني عندنا لي كوموند سون اكطويلمون باسي 10 فوا دون لاني، و انوتي que les ruptures de stock sont interdites. La première question, pourquoi le modèle de Wilson peut-il s'appliquer ici? أول حاجة شنو هو الموديل دو ويلسون؟ الموديل دو ويلسون لوبجيكتيف ديالو هو ديتيرميني هذيك الكونتيتي ايكونوميك ولا لا كونتيتي اوبتيمال اللي تتمينيميزي لنا الكو دو جيستيون دو ستوك. يعني الكو دو جيستيون دو ستوك تيكون في لي بلو با نيفو ديالو. الكو دو جيستيون دو ستوك اش فيه الكو دو بوسيسيون وفيه الكو دو لونسمون لي ريسبسيون او الكو دو باساسيون. يعني هاد الجوج هادو خاصنا نشوفو هاديك كيو، هذيك لا كونتيتي اللي خاصنا نجيبو، خاصنا ندخلو لهذيك لونيتي، وهذاك ان اللي هو عدد المرات اللي غادي نديرو فيه لي كوموند. نشوفو هاد جوج هذا بحيث ان لي فخي كاملهم يكونوا في لي بلو با نيفو ديالهم. اذا كوم ريبونس عندنا دونك l'objectif ici c'est de minimiser le coût de gestion de stock اللي هو فريمون اللي هو نورمالمون لوبجيكتيف نيت ديال الموديل دو ويلسون. والموديل دو ويلسون suppose trois hypothèses. La première, ou la consommation annuelle, il doit être connue. Elle est connue, il y a 3000 tonnes. La consommation annuelle doit être régulière. Donc, elle est régulière. Ou l'hypothèse delta, où les ruptures de stock, ils doivent être interdites. Les ruptures de stock sont interdites. Donc, il يمكن نستعملوا le modèle de Wilson. Deuxième question, هو قال لك exprimer en fonction de n, يعني le nombre de commandes, les coûts annuels de passation des commandes et de possession de stock. أنا قلنا في les frais تاع الستوكاج كاينين جوج، كاين le coût de passation و le coût de possession. عندنا بالنسبة نبداو بالسهلة، السهلة هي le coût de passation، يعني باش تلونسي هذيك لا كوموند. عندنا كل كوموند تطيح لنا ب20 ب 2083.33 درهم كوموند وحده. اذا ان كوموند حنا ما عرفناش هذيك ان شحال تتساوي، هذيك ان اللي غادي تمينيميزي لنا لي فري حنا ما عارفينهاش، ولكن هو هذاك علاش هو قال لك اكسبريمي اون فونكسيون دو ان. دونك اذا كانت كل وحده تطيح لنا ب 2083 درهم، اذا ان وحده بشحال غادي تطيح؟ غادي تطيح 2083 نضربها في ان تو سامبلومون. دونك هذا هو لا ريبونس تاع ديال الدوزيام كيسيون. ها هو لو كو دو باساسيون بور ان كوموند هو 2083.33 مضروبه في ان. دابا غادي نكسبريمي لو كو دو بوسيسيون. لو كو دو بوسيسيون باش نفهموه هو دابا حنا دخلات السلعه. دابا الكو دو باساسيون هو لونسينا لا كوموند. فاش تدخل السلعه تجينا لنا دي فري، بحال مثلا الكال اللي ليكزومبل اللي تيلوستري مثلا القضيه هو مثلا بالنسبه مثلا شومبر فرواد. دونك شومبر فرواد الا كان تيكون غالبا شومبر فرواد، فاش نقول شومبر فرواد تنقولوا على دي برودوي بيريسابل، برودوي اللي تيخسروا. بحال دابا مثلا كاين فيها مثلا شي برودوي بيريسابل، اذا
غادي خاصنا ديك الشومبر فرواد. الشومبر فرواد هي سورت تاع ريفريجيراتور، مثلا بحال الثلاجه. دونك تيكون فيها مثلا داك البرودوي، باش ما تخسرش هذيك لا ماتيير. خاص داك الموتور ديالها تاع ديك الثلاجه مثلا خاصو يبقى خدام. واش يعني خدام؟ يعني يعني دي فخي، هذوك فلوس، هذوك تنخسروهم باش نستوكيو هذيك لا ماتير تبقى مزيانه. هذا هي اكزومبل. اما كاين دي فخي بزاف، كاين لامورتيسمون مثلا اللوكال، اي حاجه اللي تنخلصوها باش هذاك الستوكاج، باش يكون هذاك الستوكاج. دونك هنا لو كو انويل دو بوسيسيون دو ستوك. عندنا في لي دوني عندنا درهم لكل طن في سيمانه واحده. دابا كل طن تيصح لنا بدرهم في سيمانه. وعندنا لاكتيفيتي سو ديرول سور 50 سيمين، وعندنا لا كونسوماسيون انويل هو 3000 طن. هي لوجيكمون اش غادي نديرو؟ عندنا 3000 طن اللي عندنا، وعندنا عندنا 50 سيمانه، وعندنا كل سيمانه وكل طن تصح لنا بدرهم في السيمانه. اذا نورمالمون 3000 طن في شحال غادي تستوكا لنا؟ 3000 طن غادي تستوكا لنا بدرهم فوا 50. هادي نورمالمون هاكا غادي لوجيكمون مثلا غادي نحسبوها هكا، ولكن سي با الكا. علاش؟ لان هاد 3000 طن ما تتبقى لناش العام كاملو، تتبقى لنا 3000 طن في الستوك. لا، تتكون عندنا واحد لا كونتيتي اخرى. هذيك لا كونتيتي هي اللي خاصنا نحسبوها. هذيك لا كونتيتي شنو هي؟ غادي نحسبوها هي لا كونتيتي موين. علاش لا كونتيتي موين؟ لان في الاول تاع السيكل دخلنا واحد كيو. هاد كيو نورمال وهي اللي تنقلبوا عليها. دخلنا واحد كيو، واحد لا كونتيتي، وفي الاخر السيكل ما بقى عندنا والو، بقى عندنا زيرو. اذا شحال لا موين؟ لا موين هي كيو سور دو. كيو سور دو هذه هي لا كونتيتي موين اللي نورمالمون تنحسبوا بان، لان هنا عندنا داله، عندنا داله، عندنا هذيك 3000 طن مثلا لا كونسوماسيون انويل. ما يمكنش نحسبوها بانها بقات العام كامل في هذاك الستوك. ما يمكنش، لان فريمون ما بقاتش العام كامل في هذاك الستوك. سينو كان غادي يكون الحساب سهل. غادي نشدو 3000 طن، غادي نضربوها في 50 سيمانه، وغادي نضربوها في درهم تاع كل سيمانه، وغادي تعطينا لو شيفر. ولكن لا، حنا كان عندنا واحد لا كونتيتي اللي حنا ما عارفينهاش، ولكن غادي نستيموها في لا كونتيتي موين. عندنا هاد لا كونتيتي موين هي كيو سور دو، نعرفوا بان كيو تتساوي سي سور ان، لان لا كونسوماسيون هي 3000 طن. ولكن نقدروا مثلا هذيك 3000 طن اما نجيبوا مثلا، نعطيك اكزومبل، مثلا نجيبوا 300 طن 10 المرات. اذا كل مره ندخلوا 300 طن 300 طن 300 طن 10 المرات. او نجيبوا 300 طن، او نجيبوا 1000 طن 3 المرات. نجيبوها مثلا دابا ساهلين، نعاود نجيبو الثاني 1000 طن، ونعاود نجيبو 1000 طن 3000 3 المرات. العلاقه دونك اللي تجمع ما بين الكونسوماسيون مع كيو هي هذه، هي كيو تتساوي سي سور ان. حنا بغينا غادي نحسبو على لا كونتيتي موين اللي هي كيو سور دو. اعتمادا على هذه العلاقه، دونك كيو سور دو تتساوي سي سور دو زين، تتساوي 3000 لان سي هي 3000 مقسومه على 2 ان اللي هي 1500 على ان. اذا لو كو دو بوسيسيون تاع كيو سور 2 هو شحال؟ هاد كيو سور 2 هي 1500 سور ان، هذه هي لا كونتيتي موين. غادي نضربوها في درهم ونضربوها في 50 سيمانه، لان كل طن تيدينا درهم في السيمانه. وحنا شحال عندنا من طن؟ او موين عندنا 1500 مقسومه على ان. اذا 1500 مقسومه على ان مضروبه في واحد مضروبه في 50 تعطينا 75000 مقسومه على ان. هذا هو الكود بوسيسيون. ها حنا درنا الكود بوسيسيون اون فونكسيون تاع ان. الا لاحظت واحد القضيه، هو ان الكود بوسيسيون ان كاينه لتحت. علاش؟ لان باش ما ان كانت صغيره، باش ما كانت ان كبيره، لو كود بوسيسيون تيكون صغير. يعني مثلا درت مثلا
درت مثلا كوموند وحده في العام، كوموند وحده في العام، اذا هذيك الكميه اللي كبيره لا ديتونسيون تاعها بيكون طالع. علاش؟ لان بقات عندي العام كامل وهي في الستوك تتجري لنا دي فريم. ولكن الا درت لي كوموند تندخل شويه بشويه بشويه بشويه، لو كود بوسيسيون غادي يكون صغير. داكشي علاش ان كاينه لتحت. العكس ديال الباساسيون، الباساسيون لا، الباساسيون عندنا الضرب، عندنا هاد 2083 فوا ان، عندنا الضرب. يعني باش ما لي كوموند كتار، باش ما الكود تاع الباساسيون غادي يكون كبير، لان كل كوموند تطيح لنا ب20 الف درهم مثلا. دوزت كوموند وحده في العام بطيح لنا ب20 الف درهم. ولكن الا دوزت 10 لي كوموند يكون الكود باساسيون كبير، بيكون هو 20 الف درهم في 20 الف درهم في 20 الف، عشرات المرات. داكشي علاش ديما الكود باساسيون تيكون تيطلع مع ان، والكود بوسيسيون تيصغر الى كبرت ان. هنا قال لك préciser pourquoi le programme actuel de 10 commandes par an ne correspond pas à l'optimum. عندنا في l'optimum اش تيكون عندنا؟ تيكون عندنا لو كود باساسيون تيساوي لو كود بوسيسيون، هذا في l'optimum. هذه الا بغيتو نشرحها لكم كيفاش طلبوها مني نديرها لكم في فيديو اخر. ديما في l'optimum الكود باساسيون تيساوي الكود بوسيسيون. اشنو الكود بوسيسيون؟ هو كما لقيناه قبيله، لقيناه هو 75000 على ان. غادي نشوفوا واش تيساوي الكود باساسيون اللي هو 20083 فوا ان. عندنا بوغ ان ايكال 10، عندنا 75000 مقسوم على 10 تخالف، ما تتساويش 20083 في 10. دونك ان ايكال 10 نو كوريسبون با لوبتيموم. علاش؟ لان هذيك المعادله ما محققاش، اللي هو الكود باساسيون تيساوي الكود بوسيسيون. هنا déterminer le nombre de commandes optimales et du coup de gestion correspondant، لان لوبجيكتيف تاع ويلسون هذا هو نقلبوا على ان وعلى كيو. عندنا دو ميثود اللي درت هنا. لا بروميير ميثود هو ان في لوبتيموم عندنا لو كود باساسيون تساوي الكود بوسيسيون، يعني 75000 على ان تتساوي 20083.33 فوا ان. غادي نجيبو هذه لهنا ونطلعوا ان الفوق، غادي تعطينا هاد ان او كاري تساوي هاد العدد هذا. فاش غادي نحسبو غادي نلقاو هو 36. دونك ان تتساوي 6، لان 6 في 6 تتساوي 36. هذه لا بروميير ميثود، يعني التساوي تاع الكود بوسيسيون الكود بوسيسيون. في الدوزيام ميثود غادي نرجعوا للكور اش تيقول لك؟ تيقول لك ان اوبتيمال تتساوي الراسين كاري تاع سي فوا بي فوا تي على 2 اف. هذه في الكور. سي هو لا كونسوماسيون، بي هو البري تاع يونيتير، لو طو هو لو طو دو بوسيسيون، هنا لو طو دو بوسيسيون غادي نحسبوه، و اف هو لو كود باساسيون هذا عطاوه لنا. اذا بقى لنا حاجه واحده هو لو طو دو بوسيسيون. عندنا الكود بوسيسيون عندنا درهم كل طن في سيمانه، اذا 50 درهم في الطن يعني في لاكتيفيتي تاع كاملها، يعني في 50 سومين. 50 سومين كل طن تيطيح لنا ب 50 درهم، لان درهم في سيمانه، اذا في 50 سيمانه 50 درهم. وعندنا طن واحد الا جلس العام كامل شحال هو تيساوي؟ تيساوي 500 درهم. وشحال بشحال تيطيح لنا؟ تيطيح لنا حنا ب 50 درهم. هو تيسوى 500 درهم وتيطيح لنا ب 50 درهم ستوكاج ديالو. اذا لو طو دو باساسيون، لو طو دو بوسيسيون هو، او هنا لو طو دو بوسيسيون هو 50 درهم مقسومه على 500 اللي هو 0.1، يعني 10%. لان هو تيساوي 10000 ريال، ولكن تياكل لينا 50 درهم باش يبقى العام كامل تما. اذا شحال تياكل لينا 10% تاع الثمن ديالو. صافي تنعوضوا هاد الشيف، هادو راه هي دي الشيف تنعوضوهم هنا، تنديرو لابليكاسيون نيميريك تعطينا ان ايكال 6 هي لوبتيموم. هنا كيل سوغي الوغ ليكونومي رياليزي. دونك بالنسبه ل ان ايكال 10 اللي هي نورمالمون هي اللي تنديرو حنا، لقينا غادي نديرو لابليكاسيون نيميريك، يعني لو كو توتال هو لو كو دو باساسيون بلس لو كو دو بوسيسيون. فاش تنحسبوه تيعطينا هاد لو شيفر هذا اللي، وفاش تنديرو ان ايكال 6 تنعوضو ان ب 6 تيعطينا شيفر اخر. تنديرو لا ديفيرونس تاعو باش نشوفو شحال واش ربحنا واش خسرنا من ان
العدد تاع لي كوموند هبط من 10 ل 6. يعني بلاصه نديرو 10 لي كوموند درنا هي 6 لي كوموند. لقينا بان ربحنا هاد العدد هذا. وهاد لي شيفر هادو اللي انا درت هاد لابليكاسيون نيميريك درتها هي بالزربه، هذا تقدر تفيريفيه، ولكن سميتو لا ميثود راه هي هذيك هي صحيحه. المهم تنشكركم. ولا كان عندكم شي كاستيون ولا شي حاجه، وراه باقي غادي ندير واحد الفيديو على لي زيكار، لان لي زيكار الاغلبيه لاقي معاهم مشكل انه يحفظ سميتو لي دوك لي فورمول. ولكن لي فورمول ما تيتحفظوش، تيتجبدوا من واحد الجرافيك. هذيك الى بغيتها راه غادي نديرها، تولي تدير هذاك هذاك الشيما هكا، تدير الشيما وتيعطيك لي فورمول كاملهم. تنشكركم والسلام عليكم.